تصريحك اغبر، دم الوقع بالتحرير الكتلة الاكبر. يا حلبوس شلون يصير تصريحك اغبر، دم الوقع بالتحرير الكتلة الاكبر. احنا نشكل دولتنا، هذا الوطن مالتنا، احنا نشكل دولتنا، هذا الوطن مالتنا. ما يحتاج لاي تفسير كتلتكم اصغر، ما يحتاج لاي تفسير كتلتكم اصغر.